أنا أحمد بدوي وبحاول ألف العالم. مرحبا، اليوم أنا موجود في وادي رم في هذا المخيم، وتعرفت فيه على أحمد، واحد من البدو الرحل، بس ترحاله أخده برا الأردن وبرا وادي رم. أحمد لما تشوفه بالصحراء ما بتفرقه عن أي بدوي، لكن لما يغير وينزل أي مدينة بندمج فيها زي أهلها. يعني كنا عايشين في الصحراء، فكانت حياتنا زي ما بيحكوا إنه بنترحل من مكان لمكان، ما كان يعني في مكان أصلاً دائما إننا موجودين هناك. أبوي وأمي لسه يعني على نفس الحياة اللي أنا عشت معهم فيها، إنهم لسه رحل، لسه في الأشياء هاي لسه موجودة، ففي ناس بفكر إنه خلصت ما ظل منها شيء. تعرفت على أحمد من سنة، وكل ما أشوفه بحكي لي قصصه من حول العالم. أحمد كم بلد سافرت؟ أتوقع 20. إثيوبيا، السودان، بلجيكا، هولندا، ألمانيا، النمسا، كرواتيا، مصر، لبنان، فلسطين، عمان، العقبة. هاي المذكرة. عنده كتير قصص عن ناس قبلهم بالهوستل، بالهيتش هايكينج، وتجارب عملها في كل دولة بيسافر إلها. بتعرف يوم بيكون مسافر هيتش هايك بيكون زي ما بيحكوا البدو عقلك في مناخيرك، فبتكون يعني هيك أعصابك شوي مشدودة. فمرة كنت بعمل هيتش هايك وشايف بكون ماشي وهيك وحاط ايدي زي هيك، فوقف عندي سيارة صغيرة. طلع علي السائق تبع السيارة وصار يضحك وظل رايح. أنا كنت طالع من المدينة فبدي الهاي واي، فتعديت أنا وظليتني ماشي، فبوقف مرة ثانية بيعمل نفس الحركة. يعني هي مضحكة بس في نفس يعني في وقتها كانت كثير يعني عصبني كثير. كبدوي حياته من بدايتها كانت كلها بالصحراء مع أهله من البدو الرحل، وإلى الآن مستقر في صحراء وادي رم. كون حياتنا إحنا كانت دائما متنقلين من مكان لمكان، يعني هذا أثر فيني كثير، إنه حسيت إنه إشي داخلك، إنك ما بتحس حالك إنك منتمي للمكان معين. لازم تتحرك. إذا بتقعد فترة في مكان هيك بتكون ضجران وهيك بيصيبك قلق. فهاي ترى أثرت فيني كثير، إنه خلتني أبلش في السفر. ترى حبه للسفر والتعرف على الثقافات دفعه يفتح مخيم في وسط وادي رم عشان يعيش الناس معاه تجربة حياة البدو في الصحراء، والسياح بيستمتعوا جدا بالنزول عنده، وبرتب جولات يعرفهم على بيته الصحراء. الأجانب بدهم يكونوا إشي قريب، يعني بدهم إشي إنهم يحتكوا مع الناس الأصليين اللي هم كبدو، أو أكثر الشركات الكبيرة هاي اللي بتعمل مخيمات كبيرة ما عندها اللي هي البدوين اكسبيرينس، لأنه يعني الناس تيجي تشوف إنه في حياة بدوي لسه عايشة. بلشت في نظام المخيم على إنه نظام هوستل، بيجوا الناس يعني السعر مناسب للترافلر مش للسياح. هاي نقوش نبطية بنوها الأنباط يعني قبل 3000 سنة تقريبا. أحمد من الناس اللي تعدى فكرة إنه السفر للأغنياء، ورحلاته بتكلف مبالغ بسيطة جدا بالطرق اللي بيسافر فيها. أحمد قد إيه بتكلفك رحلاتك؟ رحلاتي ما بتكلفني كثير، يعني لأني بعمل هيتش هايك وكاوش سيرفينج وورك أواي، فتقريبا بتكلفني $10 باليوم. التجربة الحقيقية في السفر اللي هي انك تسافر على الدول الفقيرة بتعطيك خبرة اكثر. يعني على الهند على سبيل المثال كانت اهم نقطة عندي في حياتي في مجال السفر. احمد قصته عجبتني وحبيت اشاركها معكم. كثر الله اسفاركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. فبعتقد إنه الواحد يستمتع في الدولة يقعد فيها شهر شهرين أفضل له من إنه يروح 20 دولة في شهر. بس أبلش؟ بلش.
والله.